اللي تيحب يخدم بالمقص هاد الفيديو ليه. اليوم غنديرو taper بالموس ومقص بهاد الطريقة ديال الاخوان. بعد ما ضربنا بالموس ما غاديش نديرو الماكينة نهائيا، صافي تهراس بالمقص الاخوان. هاد الطريقة راه غير المحبين ديال المقص. هانتوما بهاد الطريقة جوج انواع ديال المقص الاخوان اللي تنخدمو مقص عادي والمقص ديال التخفيف. بهاد الطريقة هادي فوق الخط مشطة الصغيرة كاع باش نخدمو دابا. ها هو الخط بدا تيمشي. المهم بهاد الطريقة هادي الاخوان باش كنمشيو، ها الخط بدا تيمشي. صافي ندوزو الطور دورة يا الاخوان بالمقص ونعاودو ليه بالموس، نفينو داك الفوق مزيان. الخدمة ديال الجوج دابا تنديرو ديال الماكينة. المهم راه الخدمة ديال المقص راه احسن من الماكينة الاخوان، جربوا هاد الطريقة راه زوينة وسهلة. هاد المقص هذا ديال تخفيف الشعر راه تيعاون في تراس الخط. المهم بعد ما كملنا ندوزو ليه التور، وهذه هي النتيجة النهائية الاخوان.